غادي يبدا نفيريفيو غير الدراري ديال الفيسبوك كتوصل لهم شويه ليكرون معوجه دونك نقادوها ما عرفتش علاش ما كتش ليكرون كامله اوكي مشكله عاوتاني سينو صحاب الفيسبوك يهضرونا دونك نحاول غنقد لهم اوكي دونك طلع هكا اول مره نخدم بهذا الاو بي اس فيه واحد المشكل اوكي نديرو اوكي حيدو هادي حيدو هادي دونك انا ندير الديرني ريغلاج اوكي la source capturer l'écran ok moniteur principal moniteur secondaire ajouter la source ajouter une source l'écran 2 terminer اوكي فيسبوك كيجبر لهم شاشه كحله اها اوكي نديرو واحد التيرني تيست الا ما صدقاتش غادي نقطعو نخليو غير في الزوم وحتى نلوح لكم لونغيسترومون نجربو نوت داكوغ دونك انا نجرب غير مع الدراري دونك الدراري اللي حاضرين دابا يسمحوا لنا نجرب لهم اخر نجربوا نوت الا ما خدمش دونك الا درنا كابتور ديال الفناتر ajouter une source OBS OneNote for Windows terminé فين هو ما بغاتش تطلع اوتو ديسك اوكي دونك وان نوت ما بغاش يخدم terminé اوكي دونك غادي نطلقوا الدراري الفيسبوك ما غاديش يكون عندهم لافيشاج مزيان مي ابخي غادي نحطو في فيسبوك دونك اللي ما تبعش مزيان يشوف فيسبوك انا كاين عندي عادي اوكي دونك الصوت كاين في الزوم داكوغ دونك غادي ندير واحد البيتي رابيل دونك غادي ندخل نيشان خلاص لي شابيتر اللي كنا هضرنا اللي غادي نديرو دونك لي شابيتر دونك اول حاجه غادي نشوفوا هذه كلشي كيقراها اللي هي لا تيوري كوانتيك دي ريونمون اوكي دونك فهاد لا تيوري كوانتيك غادي نشوفوا بيان سور لو ريونمون ديال لو كور نوار نسيت ما طلقتش لونغيسترومون اوكي راه مطلق ريونمون دو كور نوار نشوفوا بيان سور ليبوتيز دو بلانك après غادي نشوفوا la dualité entre corpuscules donc ندوزو la dualité نيشان donc chapitre 2 غادي تكون la dualité dualité entre corpuscules
دونك هنا غادي نشوفوا l'hypothèse de De Broglie. دونك نشوفوا De Broglie. نكتب De Broglie. غادي نشوفوا l'hypothèse ديال اينشتاين. L'hypothèse d'Einstein pour le donc Einstein pour l'effet photoélectrique. L'effet photoélectrique. غادي نشوفوا bien sûr l'effet Compton عاوتاني. Donc en gros les deux premiers chapitres. Après غادي ندوزو l'équation ديال Schrödinger. غادي نشوفوا كيفاش كنحلوا l'équation ديال Schrödinger. Stationnaire ou dépendant du temps. Donc juger les équations غادي نشوفوا كيفاش كنتريتيهم. نشوفوا la particule nous un puits potentiel. دونك هادشي كامل داخل في البروغرام ديال لا ميكانيك كوانتيك واحد. يعني اول واحد كيقرا لا ميكانيك كوانتيك خصو يقرا هادشي هذا. دونك غندير رابيل ديجا درت هادشي في لا سيونس اللي كانت فاتت. غادي نعاودو. دونك هنايا نطلع لهم غير شويه هادشي الفوق. داكوغ اوكي. بالنسبه اول شابيتر كما قلت لكم هو لو ريونمون دو كور نوار. دونك غادي نشوفوا لو ريونمون. مي قبل ما ندوز لهاد لو ريونمون دو كور نوار غادي نديسكوتو بعدا شويه من جات لا ميكانيك كوانتيك. اوكي دونك شكون اللي ديجا بدا البروغرام يطلع في الزوم يقول لنا شنو هما لي بروبليم اللي خلاو ان لا ميكانيك كوانتيك تبان. ميسيو ما كاينش الصوت. راه غير انت اللي ما عندكش الصوت. اش بي راه انت اللي ما عندكش الصوت. كلشي راه كيسمع. كاين بزاف عندك. شوف واش وي. دونك غير شي جوج اللي ما عندهم الصوت. داكوغ. دونك الا بغيت نعطي غير واحد التعريف بسيط. سي بون. قضيتي مشكل الصوت. سي بون دابا اوكي. دونك باش ما نضيعوش بزاف الوقت دونك راه الدراري ما مولفينش بالزوم. بعدا اول حاجه كيسكو. دونك اول كيسيون هي شنو هي هاد لا ميكانيك كوانتيك. دونك تو سامبلومون لا فيزيك كوانتيك لي نوت تلوحوا لكم. دونك هي لا سيونس. دونك اي لا سيونس كي ايتودي لانفينيمون بوتي. اي لا سيونس اللي كتدرس لي سيستيم. دونك لي سيستيم à l'échelle atomique. Donc à l'échelle atomique, ça veut dire فاش كنكون قدام لونشترونغ لا فيزيك كلاسيك ما تبقاش خدامه. اي بيان سور اي سوب اتوميك يعني حتى او دولا ديال لاتوم. الا زيدتي صغرتي على لاتوم دونك حتى لا ميكانيك كوانتيك كتبقى خدامه. اوكي دونك ولا ميكانيك كوانتيك هي لو كادر تيوريك اللي غادي تمكن لي باش نوصف لا ستركتور ديال لا ماتيير في ليشيل كما قلت لكم ديال لانفينيمون بوتي. دونك هذه tout simplement la mécanique quantique. ندوز دابا لا نيسونس ديال لا ميكانيك كوانتيك. دونك كيفاش بانت ليا لا ميكانيك كوانتيك. دونك الا رجعنا افون 1900 خدينا واحد الكلمه ديال لورد كيلفين. دونك لورد كيلفين كلشي كيعرفوه هو مول التمبيراتور ديال كيلفين. قال بانه تقريبا حلينا جميع لي بروبليم بقاو لنا غير دو نياج. دونك بقاو ليا هو سماهم دو نياج dans le ciel de la physique. En fait, ماشي دو بتي نياج مي غادي يكونوا مشاكل كبارين بزاف. دونك فاش وصلنا البدايه ديال القرن العشرين تقريبا حلينا جميع لي بروبليم. اوكي بقاو ليا جوج ديال المشاكل. المشكل الاول هو
les résultats négatifs des expériences de Michelson ou Merlet. Donc, les expériences داروهم على الضوء لقاو بان la vitesse ديال الضوء كتبقى constante. وهذا مشكل كبير. دونك هذا ما غاديش ندخل فيه. دونك كيتسمى لو بروبليم ديال ليتر. دونك هذا لو بروبليم ديال ليتر جاي لي من لي ريزولتا نيجاتيف ديال واحد ليكسبيريونس كتسمى تشوفوها الا بغيتو تشوفوها في اليوتيوب. نيجاتيف دو ميكلسون اي مورلي. دونك ميكلسون دونك هادو دو فيزيسيان غادي يلقاو واحد المشكل كبير مع لا ميكانيك ديال نيوتن. دونك هذا لو بروبليم هذا اي سوا ريزولو من بعد اينشتاين بلا ريلاتيفيتي ريسترانت. La relativité restreinte est générale. Donc, هذا le problème ديال ليتر غادي يتحل ليا مع اينشتاين وصحابه. دونك هادو هما اللي غادي يحلوا. المشكل الثاني اللي لقاو لي فيزيسيان على ليبوك هو لو ريونمون ديال لو كور نوار. اوكي دونك دوزيام بروبليم هو لو ريونمون دي كور نوار. دونك هو اللي غادي نشوفوه في هاد لابارتي الاولى ونشوفوا شنو هو هاد لو كور نوار. شنو هي لا ديفينيسيون دان كور noir, etc. D'accord, c'est bon. Donc, déjà, quand il y a des commentaires. Ligne suivant, rayonnement du corps noir, l'effet photoélectrique. OK, donc, à les problèmes, les canaux de loi, les banaux, à déjà, l'effet photoélectrique ou l'effet quantum. Donc, sauce mazal. Coucher en deux sauces. Donc, on a dit, OK. De la واحد الليلة ضايعة. Je vais partager. OK. D'accord. Donc, مزيان. On va d'abord la définition. Je n'ai pas le rayon thermique. Donc, on va d'abord le rayonnement thermique. Donc, on a n'importe quel objet qui est dans la nature. فاش كتسخنو شنو كيعطي كيبقى يعطيني ان ريونمون. يعني شديتي واحد الحديده بديتي كتسخنها كتولي حمراء شويه كتولي بيضاء. اوكي يعني كتعطيني ال ريون كنقولوا ال ريون. دونك حتى الانسان في لا تمبيراتور ديالو دونك كيعطي ان ريونمون. دونك هذاك لو ريونمون كاين في الانفراروج ما يمكنليش نشوفو خصني ان كاميرا اللي تكون انفراروج. دونك هذا كنعرفوا هذه القضيه هذه بان لوغسكون شوف مثلا ان كور شنو كيوقع له un corps, ça veut dire on augmente sa température. Ok, il commence à briller. كيبدا يعطيني واحد لو rayonnement. Il commence كيبدا يلمع. Ça veut dire elle émet un rayonnement. Ok, donc l'exemple كيما قلت لكم الا جديتي واحد الحديده بديتي كتسخنها في الاول كتبدا من لورانج شويه كتولي روج. دونك الا بقيتي كتسخن بزاف كتولي تقريبا بلو شويه كتولي بيضاء. اوكي دونك فاش تشوف شي حاجه بيضاء وشي حاجه حمراء يعني شي اطوال بيضاء وحده حمراء صافي هذيك البيضاء هي اللي سخونه بزاف راه ماشي هذيك الحمراء كما يعني كما كنصور. اوكي مازال الصوت الدراري مابقيتش كنشوف لي كومونتير. ندوز ان بتيت ديفينيسيون ديال هذا لو كور نوار. دونك شنو هو دونك هنا عطيت غير هذا لو برينسيپ يونيفرسال اللي هي ان كور كيما بغا يكون اون فوا كتزيد تسخنو كيبقى يعطيك دو ريونمون. اوكي دونك ندوز دابا لو ريونمون دو كور نوار. دونك شنو هو ان كور نوار؟ شكون اللي ديجا شاف لا ديفينيسيون في الكور؟ دونك ان كور نوار هو تو سامبلومون واحد لوبجي ايديال يعني ما كاينش في لا ناتور. ان كور نوار مي يمكن لي ندير دي زابروكسيماسيون عليه. دونك ان كور نوار هو ان كور ولا ايت ان سيستيم قلنا qui absorbe toutes les radiations incidentes. Qui absorbe
toutes les radiations incidentes, يعني pas de réflexion, ما كيعكسش l'énergie incidente, pas de réflexion et pas de transmission. Ok, donc هذا c'est كنسميه un corps noir. Un corps noir, donc عندك واحد نسميه un corps noir. Donc اي rayonnement جا عنده غادي يابسوربي، ما غاديش يريفليشيه وما غاديش يخلي. Donc ça veut dire quoi? Il est transmis, ça veut dire là c'est un rayonnement. هذا هو l'objet ديالك. Transmis ça veut dire غادي يدوز في السوليد ديالك ولا في l'objet ديالك وغادي يخرج. Donc هذا كيتسمى le rayonnement transmis. وهذيك l'énergie اللي كتنعكس كتسمى l'énergie réfléchie. Donc le corps noir ما كيريفليشي، ما كيخلي حتى شي rayonnement يدوز à travers. Donc il absorbe n'importe quel rayonnement اللي كيجدو. Bien sûr هنا غادي نطيحوا في une contradiction. Donc غادي نطيحوا في الا اعتبرناها بحال هكا لا ديفينيسيون هكا. شنو هي لا كونتراديكسيون اللي غادي نطيحوا فيها؟ دونك الا كان ان كور كي اكزيست، دونك ايماجيني عندك واحد لو ميليو هو لونيفير ديالك ولا واحد الغرفه فين كاين لو كور نوار ديالك. دونك هاد الغرفه بيان سور لا تمبيراتور ديالها تي 1 هي خصها تكون سخونه باش تعطي لو كور نوار. دونك نديرها بالحمر هكا، نورمال خصني ندير العكس ماشي مشكل. لو كور نوار الي ا تي 2. اوكي، دونك شنو قلنا لا ديفينيسيون ديال لو كور نوار؟ بان هاد لو ميليو اولا هاد لونفيرونمون اللي داير بلو كور نوار شنو غادي يعطيه؟ بويسك دونك اول حاجه شنو هي لا كونديسيون خصها تكون تي 1 كبر من تي 2 باش لو ميليو يعطي لينيرجي لو كور نوار. داكور، دونك لوجيك عندك ان ميليو، عندك واحد لو كور نوار، بغيتي تعطيه بغيتي تعطيه د لينيرجي، دونك هذا خصو يكون بلو شوكو هذا، يعني تي 1 اي سوبيريور ا تي 2. دونك الا طبقت هاد لا ديفينيسيون هادي اللي قلنا هنايا، سا فو دير توت لينيرجي اللي كاينه في هاد لي ميليو غادي ابسوربيها لو كور نوار. قلنا لو كور نوار ما كيترانسميتيش هذاك الشيء اللي كيابسوربيه، غير كياكل، ما كيريفليشيش وما كيترانسميتيش. دونك شنو غادي يوقع ليا هنايا؟ لا تمبيراتور تي 2 ديال لو كور نوار غتبدا تطلع، تي 1 غتبقى تنزل حيت كتعطي لينيرجي، تي 2 غادي تبدا تطلع حتى لواحد اللحظه غادي يوقع ليا ليكيليبر تيرميك. اوكي، بويس قلنا هاد لو كور نوار غير كي ابسوربي، سا فو دير غادي نطيحوا في يعني غادي نفيولي لو دوزيام برانسيپ ديال الثيرموديناميك، يعني تي 1 حيت قلنا هاد لو كور نوار غير كي ابسوربي، و تي 1 دونك هاد لو ميليو هاد لونفيرونمون ديالي اللي ا اون سيغتان تمبيراتور، دونك il émet toujours un rayonnement بحال البرانسيپ اللي قلنا قبيلات. البرانسيپ اللي قلنا قبيلات نيمبورت كيل كور اللي عنده اون تمبيراتور تي كيل كو سوا هاد تي هادي كيعطيه ان ريونمون. دونك هاد تي 2 هذا غادي يبقى ياكل من لونفيرونمون حتى لواحد اللحظه غادي تنعكس تولي تي 1 بلوس تي 2 بلوس شوكو تي 1. اوكي، دونك هنا غادي توقع لي فيولاسيون ديال البروميير ديال الدوزيام برانسيپ ديال الثيرموديناميك. سا فو دير ان كور فخوا اللي هو لو ميليو ديالي غادي يعطي لينيرجي لو كور نوار ديالي اللي هو بلوس شو، وهذه قلنا امبوسيبل دابخي لا ثيرموديناميك. دونك شنو هذا لو كور نوار شنو غادي يوقع له فاش غادي نقرب نوصل ليكيليبر؟ غادي يبدا يترانسميتي، ماشي ترانسميتي، كنقولوا il va émettre donc plutôt émettre هاد لو ريونمون باش يبقى في ليكيليبر. دونك خصني دابا نفهم لا ديفينيسيون، سا فو دير كوا émettre et ça veut dire quoi transmettre. اوكي مفهوم هادي؟ دونك الدراري اللي معايا في الزوم 3 كومبونين. وي وي مسيو. اوكي، دونك فهمتوا علاش كاينه فيولاسيون الا طبقت هاد لا ديفينيسيون كي ابسورب، حيت قلنا ابسورب توت لي رادياسيون. دونك هنا خصني نزيد واحد الحاجه واحده اخرى، لو كور نوار il va émettre، دونك لو كور نوار ديالي émet دي ريونمون فاش كنقرب ليكيليبر. دونك كاين فرق ما بين ترانسميتر و émettre. غتسولني شنو هما الحوايج اللي يمكن لي نعتبرهم كوم كور نوار. دونك يمكن لك تشد فران سي ان اكزومبل. دايوغ لي زيكسبيريونس اللي كنا كنديروهم في فران. دونك فران راه ان اكزومبل تيبيك ديال ان كور نوار. اوكي، دونك الا خديتي فران، اول حاجه هاد لو كور نوار كما قلت لكم تكون عنده واحد لا باروا اكسترن وواحد لا باروا انترن. اوكي، لا باروا اكسترن ما كتخلي حتى شي حاجه تدخل لداخل، علاش؟ غير باش تحافظ ليا على ليكيليبر تيرميك اللي كاين لداخل. اوكي، سينو غادي نوقعوا في مشكل. دونك هاد لا باروا اكسترن مالها شنو غادي تكون؟
Donc, هاد la paroi externe. Ou les parois internes, قلنا إلا طلعتها لواحد la température T, il va émettre un rayonnement. وهذا le rayonnement bien sûr غيبقى يضرب هنا ويتريفليشا شويه غادي يضرب هنا. Donc هادشي à l'intérieur du corps noir. OK. Donc هذا un exemple typique ديال le corps noir هو le four. دابا الا بغيت ندرس هاد لو ريونمون اللي كاين لداخل دونك شنو خصني ندير واحد التقيبه صغيره باش يخرج ليا لو ريونمون وندرسو ان ديتيكتور. علاش خصني تقيبه صغيره وماشي شي ترو كبيره؟ باش ما نفقدش ليكيليبر، حيت الا درتي شي تقيبه كبيره دونك لي ريونمون ديال ليكستيريور غادي يدخلوك لداخل غادي بيرتوربي السيستيم ديالك. دونك خصني ندير واحد الكرو اللي تكون فريمون صغيره بزاف. سي بون فهمتوا ليكسبيريونس هادي ليكسبيريونس اللي كندير دابا؟ وي اوكي دونك هاد الديتيكتور هذا شنو غادي يعطيني؟ اول حاجه غادي يعطيني لا كولور ديال هاد لو ريونمون سا فو دير لامدا ديالو، لا فريكونس ديالو، لا دونسيتي دينيرجي ديالو. دونك لا دونسيتي دينيرجي وحنا غادي ندرسو هاد لا دونسيتي دينيرجي اون فونكسيون ديال نو ولا ديال لامدا. دونك هادشي كامل اللي كندير دابا راه اكسبيريمونطال. دونك شنو غادي نلقاو اكسبيريمونطالمون فاش غادي نطراسيو هاد لا فونكسيون هادي. دونك نشوف الا لقيت شي اوكي دونك ما عنديش شي شكل. دونك غنحط لكم بعدا لي ريزولتا. دونك نورمالمون هذا راه ديجا شرحته مزيان هاد لابارتي هادي في الفيديو الاول. دونك انا كندير غير واحد لو ريزومي غير باش الدراري يتبعوا معايا. دونك شنو كنلاحظ بان لو كور نوار il émet une variété de longueur d'onde. Une variété de longueur d'onde. Donc هادي هي البروميي كونستا d'intensité différente. C'est-à-dire كل وحده عندها l'intensité ديالها. الحاجه الثانيه لا remarque الثانيه كما قلت لكم هادشي راه empirique d'après l'expérience. Le spectre des radiations, donc le spectre des radiations est enregistré, donc est enregistré par un détecteur. Donc هادشي اللي درنا عاد دابا détecteur. ولا طراسينا la courbe donc la courbe d'intensité ou la densité d'énergie, la courbe de la densité d'énergie, mais là, donc est tracée en fonction. Donc on a comme chèque est tracé en fonction. On va نشوفوا شنو هما فين كاين المشكل. En fonction de lambda. Lambda ou laquelle qui est tracée en fonction ديال ني. اللي كيدخل كيقول ما كاينش الصوت. شي واحد يكونفيرمي عاوتاني. لا كاين داكور. الصوت. اوكي دونك غير شي واحد اللي عنده مشكل. دونك الدراري اللي كيدخلوا في الاخر راه نتوما اللي عندكم مشكل. ما يمكنش واحد غادي يحرم على كلشي. اوكي بارفي داكور. commencer. Oui. Donc حاولوا تاكتيفيو. دونك انا نعطيكم لا كورب دو بويسونس. دونك الى طراسيتي كما قلت لكم في الديتيكتور. دونك الديتيكتور كيعطيني هاد لا كورب هذا كيعطيني دونك كنلقى الى طراسيت لا بويسونس اون فونكسيون كما قلت لكم ديال لامدا كنلقى شي حاجه دايره بحال هكا. سي بون. اوكي الدراري. وي مسيو. اوكي دونك كلشي متبع معايا. دونك بغيت نحط لكم غير لا كورب. دونك هنا عندي لا كورب ديال الكور ديال اف اس تي ام. كنحط لك شي حاجه كنلقاو شي حاجه بحال هكا اكزاكتومون. دونك هذا هو لا كورب اكسبيريمونطال. مشكله دونك كنلقى شي حاجه دايره بحال هكا. دونك هنايا طراسيت لا كورب بور ديفيرون تمبيراتور
في 5000 4000 3000 اكسيتيرا. دونك شنو كنلاحظ؟ اول حاجه كنلاحظ بان عندي توجور ان ماكسيموم كيل كو سوا لا تمبيراتور، توجور عندي ان سيغتان ماكسيموم. اوكي دونك هاد لي ريزولتا اكسبيريمونتال كيما قلت لكم غادي يعطيوني دي لوا اللي هما امبيريك. دونك لو بروميي لوا اللي غادي نهضر عليه يتسمى لا لوا دو فين. دونك شنو هاد لا لوا دو فين؟ دونك لا لوا دونك يتسمى لا لوا دو ديبلاسمون دو فين. هو tout simplement كما قلت لكم il existe toujours un maximum. هاد لو ماكسيموم هذا يمكن لي نعرف بلاصتو. دونك لامدا ديال هاد لو ماكسيموم، هاد لامدا هادي ديال هاد لو ماكسيموم هذا est égal واحد لا كونستانت اللي هي 2.898. هنا بيان سور بالمليمتر خدام، الا خديت لامدا بالمليمتر كندير هنا 2.8. دونك يمكن لكم تلقاو واحد لا كونستانت على حسب سوا 2800. دونك ديك الساعه كتخدم بالمتر اكسيتيرا بالنانومتر. دونك نتوما عقلوا ضروري تعقلوا على هاد الوحدات اللي عندي هنايا. دونك الا خدمتي بلامدا بالمتر، هاد لا لوا دو ديبلاسمون ديال فين كيتكتب على هاد الشكل هذا. دونك لامدا ماكس هي هادي. Ça veut dire quoi de la relation هادي؟ Ça veut dire إلا لقيتي لامدا يمكن لك تستنتج لا تمبيراتور دو كور نوار. اوكي دونك هنا يمكن لي نكتبها لكم هنايا. Une mesure de lambda max permet de remonter à la température du corps noir. إلا طبقت هاد لا لوا كيما قلت لكم هذا سي لا لوا اللي هو امبيريك d'après l'expérience. مازال ما درت على لا تيوري. شنو كتقول لي لا تيوري؟ سي بون. دوزيام لوا اللي كنخرجوا عاوتاني من ليكسبيريونس اللي هو كيتسمى لا لوا دو ستيفان. دونك لا لوا دو ستيفان شنو هو هاد لا لوا دو ستيفان؟ لا لوا دو ستيفان دونك الا حسبتي دونك كما قلنا هذا سي اون دونسيتي دينيرجي. دونك هاد لير هذا اشوري ان فيت هذا راه هو لا بويسونس. دونك الا اعتبرتي هنا عندك لا دونسيتي دينيرجي وهنا عندك نيو ولا لامدا ديرو نيو. دونك الا بغيتي تلقى هاد لير اشوري هذاك راه ان فيت عندها اون سيغنيفيكاسيون فيزيك اللي هي لا بويسونس. دونك شنو هي لا بويسونس؟ هي لانتيغرا اونتر 0 و لانفيني، حيت لامدا كتفاري ما بين 0 و لانفيني ولا نيو كتفاري ما بين 0 و لانفيني ديال لا دونسيتي دينيرجي à une certaine température nu fois d de nu. دونك هذه هي لا بويسونس. داكور هاد لا بويسونس هذه امبيريكمون عاوتاني يعني دابخي لا تيوري دابخي ليكسبيريمونتال لقيناها كتكتب على هذا الشكل، هي سيغما فوا تي 4. La puissance, bien sûr, c'est des watts par mètre carré, par unité de surface. Cette sigma dit que c'est la constante de Stéphane. On a une certaine valeur. OK. Ou elle dit, il y a la puissance. Donc, la puissance, elle dépend. Elle est en T4. Mais ça, on va discuter de Chicam. Donc, d'après l'expérience, nous à partir du détecteur d'IRI, avec le détecteur, nous لقيت. Après, bien sûr, يمكن لي نستعمل لا لوا دو ديبلاسمون دو فين وهاد لا بويسونس باش نلقى لا تمبيراتور ديال لو سولي. الا اعتبرت لو سولي درت اون ابروكسيماسيون بان كوم ان كور نوار، دونك يمكن لي نستنتج لا تمبيراتور ديالها بلا ما نمشي حتى لقدام الشمس ونحسبها. دونك ندير لكم ان بوتي ريزومي شنو لقينا في هاد لا بارتي تيوريك. دابخي لا تيوري يلا اول حاجه قلنا بان لا دونسيتي سبيكترال. دونك لا دونسيتي Donc, d'abord, je vous l'expression de la densité spectrale, ou la densité d'énergie, la densité spectrale, la DS, elle est identique pour tout corps noir. Donc, كاملين كتكون شي حاجه دايره بحال هكا اللي كيتبدل غير هذا لو ماكسيموم هذا وهذا لير هذا. دونك هذا سي تا لوا اللي هو يونيفرسيل. اوكي pour tout corps noir de même température T. Donc, de même température T. Donc, هذه هي الملاحظة الأولى. الملاحظة الثانية قلت لكم لا لوا ديبلاسمون دو فين. سي لا لوا دو ديبلاسمون. عندي هاد لا لوا هذا كيخرج ليا يعني ليكزيستونس دان ماكسيموم. قلنا هذا هو لو ماكسيموم. والحاجة الثالثة قلنا هي لا لوا دو ستيفان
كاين اللي كيسمي لا لوا دو ستيفان بولتزمان، لا لوا دو ستيفان بولتزمان اللي هو لا بويسونس elle dépend de T à la puissance 4 la température à la puissance 4. دابا غادي نشوفوا لا تيوري كلاسيك شنو كتقول لي في هذا البروبليم ديال لو كور نوار. يعني الا جديت لي لوا ديال الثيرموديناميك زدت عليهم لي لوا ديال الالكترومagnétisme حيت سي ان بروبليم فيه لو غيونمون يعني الالكترومagnétisme زائد لا ثيرموديناميك. اوكي بيان سور كاين حتى لا فيزيك شويه ديال لا فيزيك ستاتيستيك كلاسيك. دونك غادي نشوفوا الا طبقت لي لوا ديال لا ميكانيك كلاسيك واش غنلقى هاد لي ريزولتا. الا لقيتهم مزيان ça veut dire que la physique classique elle explique très bien l'expérience. لقيت ما كيعطينيش هذا الشيء يعني هاد لي لوا اللي هضرت عليهم سيرتو لا لوا ديال فين ودبولز او ديال ستيفان ça veut dire que la mécanique classique ما كتفسر ليش هذا البروبليم ديال لو كور نوار. نضرب واحد التحليل على الدراري ديال الفيسبوك واش مازالين معنا في يوتيوب كيفاش تفعل. اوكي لا بويسونس ديال لو ريونمون. دونك اللي سولنا على بويسونس ديال لو ريونمون في الزوم ما لقيتوش ما عرفتش. داكور دونك صراحه هادشي درنا وعاودنا ماشي مشكل. اوكي دونك انا غادي نحط لكم نيشان لا لوا ديال غيلي جينز كما كنت قلت لكم بان هذا نورمال خصو شي في التي دي يعني خصني نديمونطري هاد ليكسبريسيون ديال لا دونسيتي دينيرجي اللي لقاها غيلي جينز اون سو بازون بيان سور سور لا ثيرموديناميك ستاتيستيك. دونك الا خدمتي بلا ثيرموديناميك ستاتيستيك كتلقى بان لا دونسيتي دينيرجي كتكتب على هذا الشكل هذا. دونك هي وي بي على لامدا على بويسونس 4 فوا كبي تي. داكور دونك هذه هي لا دونسيتي d'énergie. إلا ترانسيسي هاد لا دونسيتي دينيرجي دونك هنايا بإمكانك تعوض لاندا بيان سور كنعرف بأن لاندا هي سي سور نو. دونك كتجيك دونك إلا عوضتي هنا تجيك وي بي على سي لا بويسونس 3 نو أو كاري كا بي تي. دونك دونك هنا شنو حيد ليكسبرسيون الاولى. دونك ليكسبرسيون الثانيه اون فونكسيون دو نو هي اللي كتهمني. دونك هذه كي داروا وصلوا لهذه كما قلت لكم هذا سي ان اكزرسيس ديال تي دي. دونك غيلي اي جينز اللي هما دو فيزيسيان كما قلت لكم ديال لا فيزيك كلاسيك لقاو بان ليكسبرسيون ديال لا دونسيتي دينيرجي هاد او كتكتب على هذا الشكل. دونك الا رسمتيها اون فونكسيون ديال نو هذه سي اون فونكسيون اللي هي اون نو كاري. دونك الا رسمتيها غتجيك شي حاجه بحال هكا. اوكي دونك هذه هي لا دونسيتي دابخي غيلي اي جينز. وحنا شنو لقينا في ليكسبيريونس لقينا شي حاجه دايره بحال هكا طالعه في الاول شويه il existe un maximum. سي بون. دونك شنو يمكن لي نقول هنايا عطيوني اون كونستاتاسيون بان هاد لا دونسيتي دينيرجي او لا دابخي لا ميكانيك كلاسيك ما كيمكنليش نفسر لي اوت فريكونس. دونك هنا نورمالمون عندي لو دومين ديال الاوت فريكونس هنا عندي ديال لا باس فريكونس ياك. في لا باس فريكونس كنلاحظ بان لي دو كورب يسو سوبربوز يعني لا تيوري كلاسيك كتفسر لك لا باس فريكونس مي ا بارتي دان سيغتان دومين لا تيوري كلاسيك il diverge. دونك الا سولتك اون كلاسيك واش كاين ان ماكسيموم واش il existe un maximum ولا طبقتي لا تيوري ديال غيلي جينز هنا كنلاحظ بان ديما طالعه الفوق ما عمرها ما توصل ان ماكسيموم. دونك ما عنديش il existe pas de maximum. Donc on a mis en évidence la loi ديال فين. دونك ما عنديش لا لوا ديال فين. دونك ها المشكل الاول كما قلنا شنو هي لا بويسونس في لا كورب. لا بويسونس اللي عقلت قبل قلت لكم هي لاغ اشوري اونتر لا دونسيتي دينيرجي و لاكس ديال لي نو. دونك الا سولتك على لا بويسونس دابخي لا ميكانيك كلاسيك شنو غادي تكون؟ قلت لكم هي لانتيغرال ما بين 0 و لانفيني ديال لا دونسيتي دينيرجي ديال غيلي جينز ان سيغتان تمبيراتور نو دي نو. مال هاد ليكسبرسيون هادي هاد لانتيغرال هادي اللي حسبتيه شنو غادي يعطيك؟ راه كي ديفيرجي
il tend vers l'infini. حنا في la physique ما كنعرفوش شي حاجه اللي كتطوندي vers l'infini surtout بان ان كور نوار اللي هو شي سي ان كور اللي هو فيني دونك ان كور فيني كيعطيك شي حاجه اللي هي انفيني اوكي دونك كما قلت لكم هذيك المره بحال عندك حجره في جهنم ان كور اللي هو فيني كيعطيك اون دونسيتي دينيرجي اللي هي انفيني دونك هذا سي با فيزيك دونك هذا لو ريزولتا هذا ني با فيزيك دونك هنايا اون مي اون ايفيدونس كاين لوا شنو هو لا لوا اللي تحطم هنايا لا لوا دو ستيفان لا لوا اكسبيريمونطال ديال ستيفان هو اللي قال لي بان لا بويسونس est égale à sigma t4 ماشي l'infini c'est clair Oui. ok دونك هنا شنو هي لا بروميير كونستاتاسيون اللي يمكن لي ندير بان لا تيوري كلاسيك بيان سور هاد لي زيكسبرسيون ديال هاد دونسيتي دينيرجي دابا نشوفوا كيفاش كنحسبوهم دونك ضروري تيدي دونك شنو قلنا لا تيوري كلاسيك دونك الا بغيت ندير ان بوتي ريزومي دونك لا تيوري كلاسيك ديال ريلي جينز دونك اول حاجه فين قلنا الي كونفونابل قلنا الي كونفونابل غير في لي باس فريكونس ياك حيت فاش درنا لا كورب دونك هذا كورب عوج هذا عوج دونك الا درنا لا كورب قلنا هذه هي ليكسبيريونس غير لي جينز قلنا كيمشي مع ليكسبيريونس في لي باس فريكونس غير في لي اوت فريكونس دونك ا بارتير من ان سيغتان دومين هنايا لا كورب il diverge d'accord هنا باس فريكونس هنا قلنا اوت فريكونس دونك هاد الاخر عنده واحد السميه كيسميوه لا كاتاستروف ديال الالترا فيولي كاتاستروف دو الالترا فيولي على سميتها الالترا فيولي حيت ا بارتير من هاد لو دومين ديال الالترا فيولي مثلا هنا عندي الالترا فيولي لا كورب كلاسيك il diverge مع ليكسبيريونس يعني ما كتبانليش ليكسبيريونس دونك غير لي جينز كتفسر ليا غير لي باس فريكونس او لي اوت لي غران لونغور دوند سي بون Oui. دونك هضرنا على لا كاتاستروف دونك هادشي راه كامل ديسكوتينا في الفيديو الاول بامكانكم ترجعوا دونك هنا درنا بإن اوتر مانيير دونك هنا كتدخل ليا ليبوتيز دو بلانك دونك احنا ديمونطرينا بان لا تhéorie classique elle est insuffisante pour décrire le rayonnement du corps noir donc كندوز l'hypothèse de Planck ok Planck tout simplement غادي يقول لي بان le rayonnement elle est quantifiée و l'énergie ديال هذا le rayonnement كتساوي E est égal à n fois h nu avec n c'est un nombre entier d'accord يعني l'interaction حيت هنا ما نساوش بان لو ريونمون دي كور نوار ان فيت راني فاش كندرس هذا لو ريونمون هذا اللي خارج مين جيني هذا لو ريونمون ان فيت راه جايني من لا ماتيير كي كونستيتيو هاد لي باغوا يعني راه جايني ان فيت راه جايني من لي زاتوم سا فو دير الا فهمت هاد لو ريونمون بامكاني نفهم لي زاتوم اللي كيكونوا هاد لي باغوا ديال لو كور نوار دونك علاه كنسمي هاد لو بروبليم هاد الدومين ديال لا فيزيك كيتسمى لانتراكسيون ريونمون ماتيير اوكي شي بعض المرات تقدر تسمى لا ميكانيك كوانتيك كاين اللي كيسميها لانتراكسيون ريونمون ماتيير اوكي دونك ابارتير من هذا لو ريونمون بامكاني نمشي لي زاتوم هذيك الساعه كاين اللي كي بلانك جو بونس هو من الناس اللي كانوا كيعتبروا بان لا ماتيير اللي كونتيني يعني ماشي دي زاتوم يعني شي حاجه اللي هي كونتيني مي هاد ليبوتيز هادي غادي تفسر لي هاد لو بروبليم هذا دونك الا حطيت غير هاد ليبوتيز كتبان لنا اون سامبل ايبوتيز اوكي دونك الا دونك كما قلت لكم هاد لي ريلاسيون اللي غادي ندير دابا نورمالمون سوا غادي نصيفطوا لكم دونك الا ما لقيتش الوقت باش نديروا اون سيونس ديال تيدي غادي نصيفط لكم لي فورمول يعني كيفاش نورمالمون راه ديجا شفتوا هاد لي زيكسبرسيون سيتو الدراري اللي قراو لا تيرموديناميك ستاتيستيك دونك غادي تلقاو دونك هاد بلانك اون سو بازون على هاد القضيه هادي حسب لا دونسيتي دينيرجي لقاها كتساوي 8 بي اش على سي على بيسونس 3 كتبان لي واحد نو على بيسونس 3 هنا عندي ان سيغتان اكسبونونسيال اش نو على كي بي تي موان 1 اوكي الا تراسينا هاد لا كورب هذا
دونك نديرو الا حاولنا نطراسيو هاد لا كورب هذا كنلقاو شي حاجه بحال هكا. دونك الا طراسينا عاوتاني لا دونسيتي دينيرجي غادي نلقاها دايره بحال هكا. دونك كتمشي بارفيتمون مع ليكسبيريونس، حيت ليكسبيريونس قلنا il existe un maximum، عندي ان ماكسيموم كتفسر ليا بارفيتمون داكشي اللي لقيت في ليكسبيريونس، حيت ليكسبيريونس راه لقينا حتى هي شي حاجه دايره بحال هكا سور ان تمبيراتور فيكسي. دونك غير بهاد ليبوتيز هادي ديال بلانك لقى اون اكسبريسيون اللي كتفسر ليا ليكسبيريمونطال. كنلقى لا لوا دو ديبلاسمون ديالو الا بغيت نحسب لا بويسونس، يعني هي كما كنت قبيلتي هي لانتيغرال ديال لا دونسيتي، هنا راه سميتها بلانك. غتلقاوها دونك حتى هذه كديمونطرا في التالي تلقاوها حتى هي كتساوي واحد لا كونستانت فوا تي على بيسونس 4. دونك كنلقى لا لوا دو ستيفان من هاد ليبوتيز دو بلانك. مي اجي نديسكوتو دابا شويه هاد ليبوتيز دو بلانك. علاش لي فيزيسيان ما قبلوش في هذيك لا بيريود؟ دونك حنا كتبان لنا ساهله نحطو او تيغال اش نول ونبدا الحسابات نطلق كالكولاتريس ونلقى ليكسبيريونس. مي اون فيت هاد ليبوتيز هادي راه امبوسيبل تاكسبتا في هذيك الوقيته هذيك. علاش المشكل؟ كما قلت لكم الا فهمت لو غيورمون كنفهم لا ماتيير سي بون. دونك الا فهمت لو غيورمون، حيت قلنا لو غيورمون دي كور نوار، دونك لو كور نوار اللي كونستيتوي بار دي اتوم. هاد لي اتوم اون فيت هما اللي كيعطيوني هاد لو غيورمون هذا. دونك الا فهمت هاد لو غيورمون كنفهم لي اتوم. Ça veut dire quoi E est égal à H nu. Donc supposez donc ok, donc نعطي l'exemple اللي ديجا شفتوه في l'atomistique اللي هو ديال لي électrons. ok donc un électron قلنا كاين دي نيفو دينيرجي. un électron باش يدوز من هاد لي نيفو لهاد لي نيفو لوجيكمون شنو خص الانرجي ديالو؟ واش تكون كونتينيو ولا ديسكونتينيو؟ باش يدوز من هاد النيفو نورمال خص يدوز من هاد لي زينيرجي كاملين باش يوصل لهنا بحال اللي عندك نورمالمون. دونك هكا هذه لا فيزيون كلاسيك. دونك عندي ان الكترون هنايا بغى ينتقل لواحد المدار واحد اخر. اوكي نورمالمون شنو خصو يدير؟ خصو يبقى يدير هاد الدويره هادي حتى يوصل لهاد المدار هذا. الا سولتك على الانرجي ديالو في هاد الحاله واش تكون كونتينيو ولا ديسكونتينيو؟ كونتينيو يعني ما نقاطعش. خصو يدوز لي، يعني باش تدوز من هاد ليطا لهاد ليطا خصك تدوز من جميع لي زيطا اللي كاينين هنايا لوجيكمون. بحال اللي عندك واحد الكره كاينه هنا بغيتي تجيبها لهنا، راه خصك دوزها من جميع هاد لي بوزيسيون انترميديير باش توصلها لهنا. ça veut dire l'énergie c'est une fonction خصها تكون toujours continue. داكور دونك هادشي كنهضر معكم بلا فيزيون كلاسيك واللي هي اللي كتبان لنا لوجيك. La mécanique quantique, E est égal à H nu, ça veut dire quoi? Ça veut dire l'électron qui اختفي ليا من هاد لا ريجيون هادي هذا كيتسمى دونك اي حاجه ايترونج غادي نسميها كوانتيك. دونك ça veut dire quoi E est égal à H nu? Ça veut dire l'électron او كالفوق، نفترض انه كالفوق كيختفي ليا من لهنا وكيبان ليا لهنا باش كيعطيني هاد H nu. حيت هاد الانرجي راه ديسكريت، حيت قلنا او سوا كتكون H nu سوا جوج H nu، ما يمكنلاش تكون كتساوي 2.1 ولا 3.0، يا اما H nu يا اما جوج H nu. اوكي ça veut dire l'électron كما قلت لكم كيختفي من هذا لو نيفو سوبيريور وكيبان ليا في هذا لو نيفو. الا رجعنا نديرو انالوجي في الكلاسيك، يعني بحال عندك واحد الكره كتختفي لك من هذه البلاصه وكتبان لك هنايا. اوكي دونك هذه كلاسيكمون ما كاين حتى شي اوبجي كي سو كومبورت كوم سا. ما كاين حتى شي اوبجي في لا ناتور اللي كيدخل بحال اللي دخل في واحد لو ترو نوار وبان ليا في لوتر ريجيون ديال ليسباس. اوكي دونك هاد لا تيوري دونك ما فهمتوهاش حتى اينشتاين ما كانش متفق مع هاد ليكيب هذا، مع هاد بلانك وشرودينغر وصحابو ما كانش متفق معاهم، حيت لا ميكانيك كوانتيك كانت عندها دي لوا اللي هما بروبابيليست. اوكي دونك بلانك ليبوتيز اللي حط راه صالحه كما قلت لكم. كنلقى لوا ديبلاسمون ديال في اللي هو امبيريك، كنلقى لا لوا ديال ستيفان. مي لا ديسكوسيون دابا على هذيك لينيرجي علاش ديسكريت. اوكي دونك من هنا بدات ليا لا ميكانيك كوانتيك. دونك لا ميكانيك كوانتيك بدات مع بلانك، هو
اللي عطاه هاد. دونك هنا كنقول بان لينيرجي الي كونتيفي. دونك من هنا من جاني كوانتيك. سي كلير. دونك الدراري اللي ما حضروش معنا في وي الاول راه متبعين معنا، اللي ما جاوش، اللي ما كانوش في السيونس Oui, الاولى. monsieur, oui. داكور. كنت باغي نحط دي زيكزامبل. دونك انا عندي اون سيونس. دونك غادي نوقف هنايا. عندي اون اوتر سيونس مع 8. حنا مديكاليين بساعه. دونك كنوقف هنايا. اللي عنده شي كيسيون يطرحها هنايا. دونك لا سيونس جايه غادي تكون صراحه ما عرفتش فوقاش بالضبط. الا كانت غادي تكون على ليفي فوتو الكتريك. دونك غادي نشوفوا عاوتاني على نوت بروبليم اللي لا فيزيك كلاسيك ما فسرتهاش، اللي هو ليفي فوتو الكتريك. اوكي كاينين دي كيسيون؟ Monsieur, هنا le problème اللي عندنا هنايا c'est que l'énergie يعني normalement l'énergie est continue. لا لي كونتيفي. في la mécanique classique. وي في لا ميكانيك كلاسيك خصها تعطيني انرجي ولكن كونتينيو. هنايا في la mécanique quantique يعني وي لقينا سيبوزينا. بان سيبوزنا بان l'énergie est quantifiée. اها وي يعني وهذا هو يعني البروبليم اللي عندنا هنايا لحد الساعه. هذا هو الديبار. لانستون تي ايكال زيرو ديال لا ميكانيك كوانتيك، هي الانرجي اللي كونتيفي. من بعد هاد لا كونتيفيكاسيون غادي نلقاها في بزاف ديال الحوايج، وهاد لا كونستون ديال بلون كتبقى تبان ليا في بزاف ديال لي لوا. داكور مسيو. بالنسبه كما قلت لكم لو كادر يعني تيوريك، الحساب ديال الحسابات كي دار وصل لا دونسيتي دينيرجي. سواء غادي نعطيكم واحد لي كالكول. دونك اون سو بازون على لا فيزيك ستاتستيك كيلقاو لينيرجي موين ابارتي من لينيرجي موين كيلقاو لا دونسيتي دينيرجي اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك اغلبيه جو بونس كيديرها في تي دي رقم 1 ولا 2. اوكي كاين دوطر كيسيون؟ داكور مسيو ميرسي. اوكي مرحبا. كاين شي واحد عنده كيسيون واحده اخرى؟ ماشي مشكل مرحبا. اوكي ما بقاوش دي كيسيون. نشوف الدراري ديال الفيسبوك واش باقيين معنا. اوكي ما كاينش دي كيسيون. اوكي دونك دابا نشوفوا كيفاش كنديروا هاد الحسابات ديال. دونك انا عطيتكم غير اون ايدي يعني كيفاش انطلقت لا ميكانيك كوانتيك غيالمون، شنو هما لي بروبليم اللي كانوا. شي واحد كيكتب ليا في ليكرون ما خصنيش نكتب. داكور اوكي دونك حتى الا كانت اون اوتر سيونس، حيت صراحه دابا مازال ما بداو لي سيونس ديال الدراري اللي معنا بريفي. جو بونس راه كاين شي دراري هنا معنا في بريفي. اوكي دونك اون فوا لقينا شي وقيته هكا، غادي يبقى سواء انا سواء يوسف يطلع يدير سيونس بيبليك. اوكي شباب يلا نخليكم. داكور ميرسي مسيو. اوكي مرحبا. دونك ليله سعيده. السوليد جو بونس راه يوسف غادي يدير واقيلا مازال شي سيونس ديال السوليد. سينون اللي مازال ما شاف لا سيونس الاولى ديال السوليد راه كاينه في الاخر في لاشين صحاب الميب. صحاب جو بونس صحاب الاس ام بي كيقراو السوليد في الاس 2. الحصص بريفي غادي يبداو في بلاتي نعطيك لا دات اكزاكت في لو 11 في 11. دونك سوا لو 10 سوا لو 11 افريل. مسيو نقدر نسول؟ وي مرحبا. ما فهمتش هاد الحصص بريفي كيفاش القضيه ديالهم؟ لا اون فيت كاين دو جروب. كاين لي سيونس بريفي اللي فيهم غير الدراري ديال يعني ديال سونتر. دونك كنخدموا مع الدراري في زوم. لو جروب جو بونس فيه شي 30 واقيلا ولا 20 ما كاملش 30 20. كتكون سيونس بار سيمين فيها ساعتين. وي وكاين واقيلا لحد الان كاين واقيلا الكوانتيك. انا شاد الكوانتيك كاين السوليد والاناليز جو بونس با مازال ما بدا. دونك كاين نقول شي ثلاثه ديال لي موديول ولا اربعه. دونك اربعه ديال لي موديول. كاين حتى لوبتيكو جو بونس فيزيك. داكور اللي بغا شي حاجه المهم دابا نخلي اللين ديال الجروب بلاتي الدراري اللي عجبتها. دونك كنخلي لكم اللين ديال التليجرام. واللي عنده دي كيسيون على هاد اللي بغيت اجوتا في هاد لي سيونس يخلي ليوسف ميساج بريفي. دونك انا نحط لكم النمره ديال يوسف. داكور ميرسي. مرحبا ماشي مشكل. دونك انا نحط لكم غير النمره ديال يوسف. فين هو يوسف؟
ولو جروب تيليجرام هنا فين نبقى نلوحوا لي زانونس حيت تيليجرام كيكون شويه إليميتي دونك ما كنلقاوش مشكل في باش نلوحوا. اوكي نشوف يوسف. ديجا راني في سميتو في لاشين تيليجرام، ولكن يعني ما عنديش ايدي على هاد لي كور بريفي اللي قلتي دابا، ما داكور كانش دونك جو بونس ما عندي. لحهمش في التليجرام، لحهم غير في الواتساب. دونك انا نلوح لكم يوسف هو اللي مكلف بهذا الشيء. داكور اس 2 اوكي يوسف. دونك هذه هي النمره ديال يوسف، سينو خلي غير ميساج في التليجرام. دونك ها هو، دونك هاي النيميرو ديال يوسف. واللي عنده دي كيسيون يعني ما فهمش شي حاجه يخليها في التليجرام. دونك من الافضل تليجرام حيت الواتساب كيكون شويه عامر، دونك ما نقدرش نجاوب في الواتساب. وكما قلت لكم جو بونس سوا السيمانه الجايه نقدروا نديروا ليفي فوتو الكتريك، دونك حتى واحد ليفي اللي هو زوين. وليفي كونطون غادي نعطيه لكم غير دي فورميل وصافي، يعني فيها غير شويه ديال الماط وصافي، ماشي شي حاجه. اوكي دونك انا نحط لكم الدراري النمره وتليجرام. دونك نتلاقاو عندي اون سيونس دابا، دونك نتلاقاو في سيونس واحده اخرى. تشاو تشاو. ولا سيونس غتكون اورجستري في لاشين بين ساينس. دونك اللي ما كيعرفش عاوتاني لاشين، دونك لاشين اوكي. دونك هي لاشين بين ساينس غادي تكون فيها سيونس واحد وسيونس جوج. وديجا كاين البلاي ليست قديمه كنت درتها شحال هذه ديال الميكانيك كوانتيك، اللي بغى يمشي تما يتاميزا. وبيان سور اللي بغى يدخل حتى في لي سيونس بريفي مرحبا به حتى هو. اوكي دونك انا نقطع الشباب، مع السلامه.